بسم الله. السلام عليكم. كيف ما كتشوفوا هذا هو السروال ديالنا، الشكل ديال نهاية لاستيك. اسهل طريقه كيفاش تركبي لاستيك على السروال او الصايه، كيجي مفيني مزيان. نتمنى تبان لكم الصورة واضحة. ودابا ندوزو للطريقة كيفاش تخيطي لاستيك. كيف ما كتشوفوا معايا هنا كنشدوا العبار اللي بغينا، قياس كبير ولا صغير على حساب السيدة، وكنلاقيوه بالخياطه كيولي ضيق. وكنجيو ناخذ السروال ديالنا من نص الخياطة الجهة القداميه، وكنخلي 1 سنتيم ونثني على لاستيك العبار لاستيك، كنخلي سنتيم او نص سنتيم تقريبا. كنثبت الثوب ديالي، كنحط راس صباط الماكينة كيف ما كتشوفوا، وكنمشي على داك نص سنتيم اللي درت تقريبا، وكنشوف لاستيك واش مقاد مسرح، وكنجي نخيط. كيف ما كتشوفوا معايا الطريقة كيفاش دايرها، ساهل بالنسبة للبنات المبتدئات. اسهل طريقه كيفاش يخدموا هاد لاستيك. نتمنى فكرة تعجبكم. وكتبقى غادي كتدور في السروال وانت كتدور في لاستيك حتى هو، وكتدور الخياطة ديالك سهلة. ملي كيبدا يبان لك لاستيك طير على يدك، كتجبد شوية من الجهة اللي خيطتي، وكيولي قدامك راه مسرح، ما كاين حتى شي مشكل. وكتبقى غادي كتخيط عادي كيف ما كتشوفوا معايا. كيبقى وانت كتخيط، كيبغي غير شوية خاطر. ماشي سهلة، انسان الا بغى يدير شي حاجة خاصو الصبر، ضروري كتمشي على السنتيم ديالك اللي بديتي به، نفس العبار كتبقى غادي به وانت غادي كتخيط، وانت كتقاد في الثوب ولاستيك، ولاستيك يبقى بلا كيف ما كتشوفوا. سهلة. بقاو غاديين على نفس الخدمة. نبقاو غاديين بحال هكا حتى نكملوا الخياطة ديالنا كيف ما كتشوفوا. ها هي بعد ما وصلت للبلاصه فين بديت كندير لا ريتما باش كنثبت الخياطة، وكنقطع هذوك الخيوطه فين البلاصة في منين بديت. كيف ما كتشوفوا ها هو جا مقاد، كيجي نفس العبارات نفس الخدمة متقونه، ما كيجي لا décalage لا والو. ونجر. بيديا بجوج من الوسط من الجناب حتى يتقاد. كيف ما كتشوفوا ها هو تقاد. ونجي البلاصة اللي فين كاينه الخياطة ونشد النص، البلاصة فين كاينه الخياطة نثبت النص، ونجي للجنب ديال السروال ونشد النص. يعني كيولوا عندي 4 نصوصه، وندير la rythme باش يثبت لاستيك ما يبقاش يدور لينا ملي نكونوا لابسين البياسه. ضرورية هذه، خليوها قاعدة بالنسبة للبنات اللي يلا كيتعلموا، سواء في السروال سواء في الصايه، ديما دير la rythme في النص الربع، حتى هو كتقسم النص على الربع هكا باش يبقى نفس العبار في اللاستيك، ما يتيريش في جهة تجمع لك على الثوب في جهة. ونفيني ضروريا الخيوطه، انت كتخدم وانت كتفيني باش تسالي البياسه، تساليها مفينيه. كيف ما كتشوفوا معايا راني دزت النص ديال الربع الاخر، من بعد نكمل finition. نجي للجهة الاخرى اللي باقا ليا حتى هي نفس العملية، ضروري لي la rythme. نتمنى تستافدوا معايا في هذا الفيديو، تكون ان شاء الله مفيد واستفيد. من هنا كيف ما كتشوفوا هذا هو النص اللي كيكون في الجنب. هذه الاتجاه الثاني، المرحلة الاخرى باش نفيني السروال ديالنا. نتمنى الطريقة تعجبكم، ساهل لاستيك ماشي شي حاجة في الخدمة. ها هو، نتمنى تبان لكم الصورة واضحة. ما تنسوناش من الدعم، like واشتراك مع الاصدقاء والاحباب، و j'aime وكلشي commentaire يستاهلوه. والسلام عليكم وشكرا للجميع.